السلام الناس، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ هذا هو اللي كنت صايبت معاكم ديك المره، وديك المرة ملي صايبتو تحرق من هنا. صحاب لي واش هو اللي خاسر دابا، ولكن ملي جيت نقلبو ولا كيتطش ليا الماء. جيت نقلبو لقيتو مشقوق من هنا، شفتو الثقبه اللي فيه، داكشي علاش غنعاود نصلحو. الجهة الاخرى كيف كتشوفوا هنايا مزيان، ما فيه حتى شي حاجة حيت ما جبدتوش، ولكن هنا في هذه الجهة بالضبط عندي مثقوب هنايا، ها هي هنا. المشكل ديالو هنا ما لقيتش فيه مشكل حيت واخا هكاك قادر الغرض. هنا اللي عندي فيه مشكل خصني ضروري نصلحو باش ما يبقاش يدير ليا يقطر ليا على السلوكه ديال الضو. شوفوا معايا كيفاش غادي نحاول نلقى شي حل. نحاول نقطعو من هنا من هذا الخط. بقاو معايا. خديت هذا من عند ال droguerie، نوري لكم الكبير ديال الماكينة اللي كيخرج الماء من عند ال droguerie باش نديرو في بلاصتو، وغادي نشوف واش غادي نقدر نخدم به. خديتو ب 20 درهم. المهم وقيلا غيجي في هادي، غنقطع هادي وقيلا غيجيني في هادي على حساب، غنشوف واش غيجيني في هادي ولا لا. ها هو قطعتو هنا، غندخلو نجربو، الا ما جاش في هادي غنقطعو في هاد ال niveau الاخر. هانتوما كتشوفو كيتحرك، اذا غنقطع هاد ال niveau الاخر اللي هو اللي يقدر يجيني. هانتوما دابا نحاول ندير معكم étape par étape. ها هي دابا ال niveau الاخر ها هو جاني مزير، داكشي اللي بغينا. ها هو جاني مزير، شفتو؟ كنحاول قلت لكم حتى ها هو كيتحرك من هنا ومن هنا ما كيتحركش fixe، يعني هذا خدام لينا. donc غنمشيو لهنا نحيدو هاد اللعيبة ديالنا هادي باش كيتزير ونحتاجوها، نمشيو هنا نحاولو نوريكو على هادي بحال هكا باش تخشى هنا ونوريكو على هكا نخشيو هنا. ها هي ديها. دابا خصنا هذا نشوفو شي طريقه نبدلو بهاد الجديد. donc بعدا البلاصة اللي عندنا اللي خسرات لينا هكا اللي قطعناها، هادي دابا مابقاش صالحه، هادي غنحاولو نقادوها نيطوايوها بعدا ونشوف. دابا انا غنجرب في هادي، نحاول نشوف نلقى شي طريقه باش تسد ليا هادي مع هادي، تبان ليا نفس ال niveau، هادي مع هادي. غنشوف اما هاد ال niveau يا اما هاد ال niveau اللي جاني فيه، على حسب هادي ولا هادي، وحده فيهم ونحاول نقادها باش هي ما تبقاش، باش الماء ما يبقاش يطرش ليا على السلوكه ديال الضو ويدير ليا شي مشكل. بقاو معايا. دابا غنمشي نجرب في هادي اللي قطعتها، عاد نجي نصايب في هادي. المهم دابا انا غنحاول نخشي هادي هنا بشوية، نوسعو هادي هكا بشوية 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 بشوية، ندخلوها هكا، ملي دخلناها نزيرو هكا هكا باش زعما تزير. من بعد دابا هذا خصنا نديروه مع خصو يجي هنا، نديرو ليه العبار ديالو على حساب العبار. نتوما كيف كتشوفوا قطعتو هنا هادشي، نتوما كيف كتشوفوا قطعت هذا صافي فيكسيتو، وهذا قطعتو من هنا حيت واخا هكا كان عندي طويل نقص منه. ودابا غنخشيه مع هنا، نحاول نخشي هذا هو الاول حيت هذا صافي déjà نخشيه، نحاول نخشيه بهذا هكا دخل مزيان كيف كتشوفوا بحال هكا دخلتو مزيان. ابخي ها هو دابا هنا ما نقدروا ندورو باش يدخل مزيان، باش ما يبقاش هنا فين يخرج له. ومن بعد هذا اللي كنا قادينه نديرو بحال هكا، ها هو الاخر غنجربو معاكم. ندخل ونركب هكا بحال هكا، ندخل ونركب عليه بحال هكا. النتيجة النهائية، النتيجة النهائية شفتوا ها هو لصقناه هنا. وداز، ها هو صايبناه. دابا غادي نحاولوا نجربوا، غادي نجربوا الماكينة ونديروا ليها دابا نخدموها ونشوفوا، حيت كان هو مثقوب هنا، عنده الثقبه هنا، بدلناه بداك القديم ودرنا هذا الجديد. المهم دابا غنجربوا الماكينة ونشوفوا واش مازال غادي ترش الماء على الخيوطه، حيت كتشوفوا هما الخيوطه فين عندي. يعني نشوفوا دابا واش خدمات، نجرب، بقاو معايا. دابا باش ندير معكم التجربة غنعمر، ندير الغسل السريع، ندير غير ربعة، الغسل السريع ربعة، ندير 3 لتر، 3 عمر. ومن بعد ملي غادي تعمر الماكينة غنديرو الجعب. من بعد ما عمرت الماكينة غادي نبدلو، ياك، وغادي نبدلو هنا ال programme، نديرو درنا programme 5 جيف، نسدوها ونمشيو للور ديال الماكينة باش نشوفوها كيفاش تخرج لينا، عاد نبركو على هادي. واخا، دابا نخرجوها، باقي كانت هاد البلاصة، كانت هاد البلاصة، كانت في هاد البلاصة، هاد البلاصة هنا اللي هاد البيضة ما بين هاد البلاصة البيضاء، نحاول مع بعيدة عليا شوية، هاد البلاصة فين كانت مثقوبه بدلناها كما كتشوفوا. دابا الماء ها هو قضينا بها، دابا الماء كيخرج، غادي نوريكم هنا، وهنا مابقاش كيتصنت على الضوء، نتوما كي كتشوفوا كان هنا متزكام، هنا كان الماء ديالنا دايز وتما ما تيخويش لينا، شفتوا هو الماء ديالنا دايز عادي. انا كنديرو هنا ما ديوش على هاد الروينه، راحت كانت خاسرة ليا، كانت خاسرة ليا، ديوش على هاد الروينه هكا حيت كانت خاسرة ليا على هكا. وما فهاد البلاصة كتكون عندي ناشفة، حيت ال tuyau كنديرو direct في القرقاره صافي كيجيو يخوي. هاد الروينه تخسرات ليا مع الماء اللي كان ورا الغبرة اللي كاينه لتحت ماكينة وتخلطات مع الماء، شفتوا الروينه. المهم معليش، اهم حاجة هو صايبناها. يلا نخليكم على خير، نتوما كتشوفوا. يلا نخليكم على خير، تهلاو فراسكم.